سالي ومرحبا بكم في لا سويفي ديال هاد لا بارتي لا ديرنيير بارتي اللي كان لا فيديو 5 بويسكو شفنا لو كليك ومي نسينا الهوفر والليف اللي هما اصلا نورمالمون خاصكم تكونوا عارفين ديروهم بويسكو راه déjà là, on a expliqué bien comment on va faire, on a géré, comment on a géré le clic. يعني يعني بهاد لي دو نوسيون هاد لا كونديسيون اللي خاصكم تفهموها طوطالمون يعني لا هادشي اللي كاين ميم شوز هادشي اللي غادي نكوبيوه اون فا لو كوبيي و لو ميتر دودون في هوفر اوسي في الليف داكور. الوغ هنايا غادي نشونجيو جوست ça reste la même chose puisque hover ça applique يعني à tous les contrôles les sous contrôles ديال هذا اليوزر بانل ديال عفوا ديال اليوزر كنترول ديالنا sauf que sauf que هنايا ما غاديش تبقى عند الكونديسيون ديال التاغ و اتسيتيرا باسكو ما غاديش نتشيكيوه غادي نحيدوها اوسي في هاد البروسيدور ديالنا يعني tout ça on va le relever l'enlever غنشيكو if has parent كنشيكو set equals الا كانت عندها لو بارون اش غادي نديرو غنطلعو دوك اللي قلت لكم كومونتيهم باش ناخدو ديريكتومون شنو هنا اش كنشيكو if tag كتساوي وي خصنا نشيكيو هادي وي خصنا فعلا نسيت من هذا خصنا نشيكيوها والماوس ليف كنرجعوها للبي جي كولور سي ال العاديه هو اللي كاين في البي جي كولور حاليا مزيان داكوغ يعني هنايا غنشيكيو هنا باش هنا كونترول شوف باش تولفوا يعني لا فيتيس في الخدمه كنترول دابا هادشي مكومونتي عندي الا كتشوفوه في كومونتي دي كومونتير غنسيليكسيونيهم كلهم كنترول كا كنترول يو اش كتعني هادشي كنترول كا كنقولوا للفيزيو ستوديو حنا غادي نديروا واحد لا كوموند حنا نباسيو واحد شي اوبسيون اللي غادي ديرها لينا بلي كيبورد فهمتي بلي كيز باش كنقول لهم بالدارجه هاد لي بوطون ديال الكلافي مزيان دابا لاحظوا معايا انا كليك على كنترول كا شوفوا لتحت شنو كتب كنترول كا واز بريس ديتيكتاها وقال لك ويتين فور اتسيتيرا يعني كيتسنانا نعطيو لها كوموند حنا نعاودوا هذا ونديروا كنترول سي شنو كتعني كنترول سي كتعني كنترول كومنت كنترول وهذيك سي كتعني كومنت الحرف الاول من كومنت والعكس ديالها هو ان كومنت الحرف الاول شنو هو يعني الا بغينا ان كومونتيو كنترول كي كنترول كا عفوا كنترول اي صافي حنا ان كومونتينا دابا غنشيكو واش هاد سي تي ار دابا هاد الشيء الا كان عنده بارنت يعني غنخدمو بالبارنت اف سي تي ار بوين بارنت بوين تاغ كيساوي نيل يعني كنشيكو واش ما مكليكيش حيت الا كان مكليكي ما يمكنش نبدلو هذا الستيل خصو يبقى بداك بانهم كليك كايتم كليك يعني هادشي هاد نيل كتعني الا في حاله كان مكليك غادي دير هادشي و ميم شوز تاني خصنا نشيكو واش فاز بارنت هنا ما غاديش نخدمو بالبارنت ديريكتومون سيتير كونتاك الا كان نول سا مارش فوالا هادشي اللي كاين كوبي ونكوليوه في الليف ديالنا حيدو هادشي كامل اللي هذا في الليف هنايا غنشيكيو هذا مي في هذا لو كا غادي نرجعوه للبي جي كولور يعني نرجعوه للكولور الاصلي ديالو مزيان صافي سيت هادشي اللي كاين هادي غير واحد لا فيديو يعني اللي درتها باش بنادم ما يمشيش يعني غلط باش تفهموا صافي سيتو هادشي اللي كاين اون فا اسيي فوالا الا لاحظتوا راه سا مارش كيتبدلوا لي كولور حنا نكليكيو دابا الا مشينا هنا غادي شي يتبدل مزيان
مارش كلشي مارش. هادشي اللي كاين. يلا اون سو ريفوا في لا فيديو الجايه اللي قلنا 6 ان شاء الله، واللي كنا غادي نشوفوا فيها ان شاء الله اللونغاج الميلتي لونغاج، يعني يتبدلوا هاد الميني اب على حسب ديبون الفرونسي ولا لونجلي. وهادشي اللي كاين. يلا ا بليتو و بون شونس للجميع.